كباتن الاقداد، اخوتنا ومتابعين حيدر السوداني، اليوم اخوتنا منورينا اهل المسيب. الله بالخير عمري، ايامكم سعيده، كل عام وانتم بخير. اهلا وسهلا بكم، كل خطوة الف سلام. الله يسلمك حبيبي. هذا رضاوي، رضاوي، تحب الحيدر السوداني؟ تحب الحيدر السوداني؟ وين تشوفه؟ بالكسرة. ابو كرار منورنا، الله يعطيك الصحة والعافية. اخوتنا من المسيب، كباتننا منورين. عديل محمداوي، الله يسلمك. ان شاء الله نونسكم هاي السنة ابو كرار. السنة بشيء. ان شاء الله، ان شاء الله. قنبلة قنبلة. زين، شلون تقول لي عباس ابو الخباطة شغلته عوجة؟ شغلته صعبة؟ عباس ابو الخباطة زين. صعبة. ايه، بس هو يدرب، بكت الله يعني تسهل الامور. صعبة. اي حلوين. يقول هاي الدجة ما شنو. طسه طسه. فيها شنو هاي؟ concrete. قالوا له طسه، هاي راح توقع بيها. والله عباس شغلته ما عباس. ان شاء الله. مال عبد الكريم قاسم. ان شاء الله يونسونا ويبيضون وجه. عباس يطير، يونس الرجال فوق. للونسه يونس. وشكر، يعني شكر ترى صعب. اي صحيح. خوش. ترى ولا يطير. ذولا ود الله. سيف سعد، تحياتي الخاصة لك حبيبي وصاحبي وصديقي. هم عندك وكة حلوة، ان شاء الله تونسنا وتونس اخوتنا واصدقائنا. خوش خوش، لقيت لك واحد كاكا انت. خوش مركز سنة. سيف طيره، خوش طير. كانت حلوة السنة. ان شاء الله. عند واحدة من الشعب ولا المحمودية. ايه، وين السادة؟ وين السادة؟ سيد احمد الولد صعبين، شغلتهم صعبة. خوش يطيرون ترى ولا. ابو كرار، ان شاء الله نونسكم وتاخذون طيور زينة من بغداد. والله. هسه. السنة يعني ابو كرار، احكيك صراحة، الجماعة اللي يخابروني شكو دور زينات راح بالسوق. ان شاء الله تلقوها كلها عندنا باثنين العراق، عند حيدر السوداني. جماعة وصوني وصية، قال ابو كرار يا حيدر السوداني دور الزينات ان شاء الله محجوب. ان شاء الله، ان شاء الله. زين يعني. جربناه ابو كرار، يعني درجة أولى. ان شاء الله. درجة أولى. يعني من يقول لك هاي طيور زينة. حجي هو يصعد ويعرفها والفكات. عرفها، إيه، عرفها. مو هسه اعرفهم من مربي، من طيوره زينه، اعرفهم كل كلهم. الزينات تعرفهم. اي. كل الزينات اللي يمك. المو زينات ما مر بيهن والله. اي، عندنا طيور درجه اولى والله، وعندنا كابتنيه هسه عندهم طيور بالشعب وبالهاي درجه اولى، والله العظيم. ابو كرار يفكوها الصبح زاجي نص ساعة ما تجي، اي بالله الكريم، اي والله. المنطقة دعشة دعشة وغير الشعب النافذة. عمار العيمه، تعال اقعد لي هنا شوية، اقعد، تعال اقعد حبيبي. شو قد جيت؟ عمار العيمه عنده خوش طيور ابو كرار، اي والله، ودا يقرقط هو. ذني الاربعة مالات صاحبي يريدن يابا، اي والله، خابرني عليهم قبل شوية. إيه، هذا ابن العيمه، ها. مالاتك اول. والله خوش طيور عندنا ان شاء الله. شفناها هذه قاعد تنشرها. ابو كرار، ان شاء الله تشوفوهن بالفك ان شاء الله، اي ان شاء الله بالفك يبين. هو ابو عمار العيمه عنده فكه ويا ابو قمر قويه، ان شاء الله يونسنا، وعدد يحلون وبعيد يم جسر الدوار، اي ان شاء الله. والشيخ شو ماكو شيخ؟ شيخنا المحمداوي، اي والله، اقول لك المحمداوي حتى عيد يوم اعطاني، اي والله. اليوم يوم الحساب، اليوم اخر يوم بالعيد. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله تنورونا ابو كرار، منورينا وتنورون، وهلا بيكم انتم المحافظات كلها، ربي يحفظكم ويعطيكم الصحة والعافية. يعني ابو كرار، انت سويت الواهس اكثر، طورت الهواية اكثر من اللازم. ان شاء الله. خلى ابو الزاجل يربى احمر، خلى ابو الدور، خلى ابو الزاجل يربى احمر. ولا واهس اكثر من اللازم. اي والله. العالم جاي يتابع متابعه، اليوم واحد نايم انا وخابرني، قال لي هذا جاب طار اسمه حيدر السوداني. سوى جو ازدحام عمي، قام ما ينزل. ان شاء الله نونسكم ونونس اخوتنا واصدقائنا، يا رب يحفظكم ويعطيكم الصحة والعافية.